Alors, هذا en rouge. Il y a vraiment un problème في الموديل. هذا en bleu. Alors, vue de face, la vue de face هي هذه. حاولوا اللي عندكم تليفون تابلت دوره comme ça تكون انت واقف هكا كتشوف باش تقرا لو تكست مقاد. Alors, la vue de face غنلونها en jaune هي هذه. هي اللي كتكون في لو كوان ديال vue de face. يعني انت ملي جالس كتفرج كتشوف لا فيو ديالك من هنا. Alors شنو يبان لك؟ يبان لك لا سيرفاس اللي هنا، اش بان لك هاد لا سيرفاس اي سورتو غيبان لك هاد لا غيت ياك. داك لا غيت فين هو؟ الا شفنا من الفوق هذا سي ا، هذا سي ا بريم، دونك سي سا، هذا ا، هذا ا بريم. داك الخط الكحل كاين مع ا ا بريم، سافو غندير لا كوريسبوندونس من هنا. فوالا وندير هذا هو الخط ديالي مزيان. بالنسبه لو ترو، انت ملي كتكون في فيو فاس كتفرج كتشوف هنايا، دونك لو ترو il est caché. دونك ها هو لاكس ديالو، غتاخد لو غايون وغديه بار كوريسبوندونس هنايا، il est caché. داكشي اللي كاين هنا كاين هنا. Ça marche. الوغ بقى لينا بون هادشي غنقادو شي شويه منقادش. باقي لينا لو ترو اللي كاين من الفوق. دابا مثلا لا فيو اللي شفت هادي اللي كنت كنشوف من الفوق، يعني نشوف هادي اللي هنا. دونك شنو غيبان لي سيرفاس ديما لي سيرفاس كتبان لي هاد لا سيرفاس اللي الفوق، اش بان لي هاد لا سيرفاس هادي وهي غاده، وغاش بان لي هاد لا سيرفاس. متفق انا وياكم؟ دونك الا بغيت نرسم نجيب كل سيرفاس بوحدها. اولا غنجيب هادي اللي لونتها لكم، هادشي اللي لونت هادي، لونت هادي. متفقين؟ الوغ اون نوار غنجيب هادي، دونك il est clair، دونك يبان لك خط كونتينيو فور هاد ليكستريميتي دو ميم. واحد عنده عفاكم عنده صداع. Très bien. Donc شنو كيبان لي عاوتاني؟ غيبان لي داك لو ترو مي il est caché. هاد لو ترو شي راه كاين في توت سيت سيرفاس، يعني كاين في هادي كامله. دونك ملي غيكون لو ترو ها هو، دونك لو ميم غايون، هاد لو غايون اللي كنخدم به هو نيت غنجي نخدم به هنا كاشي خارج حتى لبرا. مارش قلت لكم تري فور مع تري فور ما كيتلاقاوش، ولكن تري فور يقدر يقطعو تري فان، تري انتررومبو و دو تري انتررومبو ما عمر زعما. المهم لي زاشور هذا الشيء حتى لي زاشور شرحت لكم هادشي. كاين شي حاجه اخرى نسيتها، شي ديتاي؟ دونك اجي نرسمو دابا لا فيو اللي مناش. دابا انا في فيو فاس، انا كنشوف في فيو فاس هنا، يعني هادي اليسار ديالي هو اللي من ديال هنا، دونك غنرسم داكشي اللي كنشوف من هنا، يعني فيو دروات. الوغ من لا فيو دروات شنو هما لي سيرفاس اللي غتشوف؟ نمسح هادشي. شنو هما لي سيرفاس اللي غادي تشوف؟ الوغ غتشوف هاد لا سيرفاس، لا فيو فاس قلنا داكشي. بون لا فيو فاس هي هادي، باش ديما ما ننساش لا فيو فاس نبقى كنشوف فيها.
داكشي اللي مرسوم في لاصق هاد البيت فاس ولا يشوفوه من اللين ديالو. دونك شنو نشوف هاد لا سيرفاس هادي وغنشوف هادي وغنشوف هادو حيت انكليني. لي لين اللي غنشوف اون روج غيبان لي هذا، اون بلو غيبان لي حتى هذا. مي قبل خاصنا نرسم لو كونتور دو لا بيس. لو كونتور دو لا بيس شنو خصني سوا لين 45. هنا ما مرسومش لا لين 45 دونك غنخدم بلا ريغل بالمسطره. دونك شنو عندي؟ عندي هاد لا ديستانس اكس. شوفوا مزيان كيفاش تصايبوا لين 45. هادي اكس هادي نورمالمون هي هادي اكس اللي غتكون هنا. شكون اللي غيدي اكس من هنا وغيجيب لهنا؟ هو لين 45. يعني حنا خصنا نرسموا لين 45. اجي نرسموا هاد لا ديستانس اكس وغادي تهبط اون ريغل حتى ليكستريميتي تتسالي دو ميم غتمشي هادي تتسالي. وهنا كيفاش هاد لو بوين هاد لاكس حتى هو مهم. جو في غندير الكوريسبوندونس ما بين لاكس ولاكس. لاكس ما بين هاد لاكس لي بون عرفت ان هاد لو بوين غيدوز منها لين 45. لين 45 راه ماشي ضروري يعطيك لين 45 دوغري، ماشي ضروري 45. شو دابا لاكس مع لاكس ها هو لو بوين. دابا غتمشي تشوف ليكستريميتي. دابا هادي كامله اكس ولكن اكس الي سيميتريك. خذ هادي مثلا الاولى نبدلو بحال هذا. خذ هاد لا ديستانس من هنا لهنا سميها ا. انت مثلا لو ديسان ديالك بغيتي يترسم هنا دونك شنو غتاخذ؟ لا ديستانس ا هي هادي بالمسطره. خاص هادي تكون كتساوي هادي ياك. الدوبل ديال ا شكون هو؟ دونك دابا غنمشي شنو دير؟ تهبط هاد ا لين 45. علاش تهبطها؟ باش تعطيك دوطخ بوين دانترسيكسيون. دابا مبروك عليك راك صايبتي لا لين 45 ها هو شي. فوالا ابارامون هاد لو بوين هادي حتى هي شنو تعطينا؟ تعطينا لوطخ اكستريميتي يعني ا لاخرى. دوكو دابا شنو ندير؟ شنو صايبنا حنايا؟ صافي صايبنا لا باز ديالو اكس. هي اكس. خدينا هاد ليكستريميتي مع هاد ليكستريميتي هادي غنجيبها لهنا من لين 45 وتمشي لهنا يعني هاد لو بوين. وهاد لو بوين هادي يهبط لين 45 ويجي لهنا. دونك هادي كامله شكون هي اكس ديالي. رسمت 45 وحطيت لا بياس في الكونتور ديالها. دابا شنو خاصني نجيب لي كاركتير مثلا العبارات فين توصل هاد لا بياس. علاش حطيت؟ علاش ما رسمتش هنايا اكس؟ علاش ما رسمتهاش هنا؟ خاصني نجيبها مع هادي. علاش خصني نجيبها مع ديك؟ باش نبقى ندير لا كوريسبوندونس. دوك لي ديتاي نجيبهم من هنا تجيني ساهلين. فوالا انا جبت هاد لا ديستونس كامله. دونك ما تنساش راسك انت راك كتشوف من هنا دابا. يعني شنو يبان لك؟ يبان لك هذا كامل يعني كلشي راه الى كاري. دونك خذ سيت الراس باش تاخذ الكوريسبوندونس. شي واحد حاصل مارش. عندنا هذه لا بيس راه حتى لتحت. سي لو كونتور اون تري فور. دابا غنجيب لي ديتاي. هذيك لا لين اللي هما دايرينو قال لك هذاك غيكون اون بلو. البونس هذا فين هو هذا. دونك شنو ندير لا كوريسبوندون نجيب لها. دونك هذيك لا لين غتكون فور. زيد هذوك اللي بالغوج اون غوج من هذا وهذاك صاحبو هما هادو. باش نعرفهم شنو ندير لهم غنهبط لهم لا لين 45 ها هو هابط وبجاوب مع لو ترو. كاين وحده هنا لين 45 عاوتاني كاين واحد هنا ونجي لهنايا ها. اون اوتر هنايا. دونك كيفاش هما كلير حيت انا كنشوف من هنايا. جو ريبيت كنشوف من هاد الجهه هادي. دونك هادو سون فيزيبل. فوالا. أستاذ وي خلعتيني أستاذ واخا عاوتاني. تعاود ديك لا لين دغوات
ديال 45. كيفاش لقينا ال 45؟ انا نعاودها في بياسه واحده اخرى استاذ. صافي نورمالمون خصني نمسح هادشي كامل. انا خديت هاد الديتاي هذا لا ديستانس مع هاد لا ديستانس اللي بالخضر ياك، وخديت ليكستريميتي مع ليكستريميتي، ليكستريميتي هنا مع ليكستريميتي هنا. هاد لي دو بوين دانترسيكسيون هما اللي عطاوك لا لين 45. وزاد نقدروا ناخذوا هذيك ديال هذيك اللي كاينه الفوق ونديروا مربع من التحت وناخذوا. صح وي فهمتك. بغيتي تاخذ ديال الديستانس من هنا، الديستانس من هنا تصميع هنا. صحيحه وي صحيحه. باقي شي حاجه كاشي جو بونس هادي هي هاد لو بوين. دونك هادي كاشي من اللور. وي انا مازال كنشوف هذيك لا بيس ديالي. جو بونس با خاصني شي حاجه راني ناضي. دونك كنشوف الترو كنشوف هذاك الشيء كاشي. باقي كاشي تحت عاوتاني باقي كاشي لاخر. فوالا فوالا لا لين الاحمر الخضر سي بون. يلا جو باس لهاد لا بيس رابيد. صح هادشي. كتشوفوا بعدا واش ندور لكم عندكم كيفاش تدوروا طابلات ولا؟ يلا سير. دونك هنا خصني نشوف لا فيو دو فاس. لا فيو دو فاس هي اللي كتكون كاين هنا بلان وهنا بلان وهنا بلان. اللي كتكون الوسط هي فيو دو فاس. خصني نمشي ل 3 دي ديالي الا كان ونشوف فين هي ديك لا فيو دو فاس. هي هادي. alors انا هنا sur le plan ماشي sur 3D sur le plan. هذاك اللي هو انكوني كنقلب عليه جا على اليمين ديال الفيو دو فاس. يعني ملي غيشوفوا لوبسيرفاتور غيشوفوا من على اليسار. دونك هذه هي علامه استفهام شي اللي غتشوف منها. وداك الشيء اللي من تحت ديال الفيو دو فاس غيشوفوا لوبسيرفاتور من الفوق. هذه فيو دوسو. فهمنا؟ يلا نسالي بوحده بوحده. نساليو بعدا ديك لا فيو دو فاس. الوغ ملي كتشوف هنايا في لا فيو دو فاس ديالك بون سو كي كاشي موجودين. شوف مزيان كاين هاد لو بوين وكاين هاد لو بوين بعدا. هادو سون دي زاريت ماشي هادو كاشي. غيبان لك اوسي هاد لاكس الي كاشي وهاد لاكس الي كاشي وهاد لاغيت. متفق انا وياك؟ هادي كلشي لمن في الفيو دو فاس. يلا باش تاخذ هادي تاخذ هاد لو بوين اللي جات مع هاد لو بوين تاخذ كوريسبوندونس. كيفاش الي كاشي هي لاغيت دو سيلندر. بالنسبه للاكس تا هو خصك تطلعو باش تبان انها سيلندريك. لاكس تري ميكس كيخرج لبرا. دو ميم هاد لو بوين هادي كاشي وهادي كاشي. دونك غتمشي تاخذ لا كوريسبوندونس ديالك قرابين. فوالا هادي الى كاشي ولكن اوغوزمون جات مع هذا دونك خط واحد با بروبليم. دو ميم حتى هادي كاشي وهادي كاشي وهادي كاشي وهادي كاشي ولكن هاد النقطه غطاتهم كاملين. وياكم متفقين ياك؟ هذيك لا فيو دو فاس سالاتش. نمشي نشوف لا فيو اللي من الفوق. لا فيو اللي من الفوق كاين هاد الخط هو اون موف. هذا غير خط واحد. فين هو هذا هذا وهذا. دونك كيفاش خصو يكون يبان؟ فوالا. كنفكر لا باقا شي حاجه. نو فهاد لا فيو سالاتش. الناس دابا 45 هي مرسومه. اللي ما مرسومش كون ما كانتش مرسومه شنو ندير؟ ناخذ هاد لا ديستونس هادي اكس نحطها هنا في النص. فهمتي؟
تيل كو هذاك حيت هي عندها بلون دو سيميتري ها واش هادي اكس تيل كو هادي اكس واحد وهادي اكس جوج. ناخذ هادي اكس واحد بمسطره اكس جوج وغنرسم كونتور ديالي. مارش. يلا نصايب الكونتور. باش نصايب الكونتور غنجيب بعدا هذيك لا باز ها هي شا هذيك كامل. شحال غتكون عندها هاد لو بوين هادي غتجيب هاد لو بوين 45 ها هي مع هادي 45 هادي مع هادي غطلع هادو فوالا. دونك هادي هي لا باز التحتانيه بعدا حيدها عليك. هادي ديك اكس اللي رسمت لك هنا هي هادي. تري بيان. بقات العباء دابا هادشي اللي كنرسم فيه انا فين ولا سيرفاس بالصفر نديرو مرسوم على ليميت فيت فاس يعني على اليسار د لوبسيرفاتور. يعني غتشوف هاد لا سيرفاس وهاد لا سيرفاس وغيشوف هادي ويشوف هادي حتى هي وغيشوف هاد لا سيرفاس. يعني هو الكونتور ديالو نعطيوه بالموف داكشي اللي كيقلب عليه. ها هو بالموف سي اكستريميتي لي فوق لو بلافون د لا بيس. و بون بالخضر انا دايرهم هنا بالخضر هادي مع هادي خط واحد غيبان وهادي الكونتور د لا بيس هو اللي يمرضك حيدو عليك لا بيس تبان لك فين طافون. مزيان. فوالا شنو كيبان ليا ملي كنكون انا مازال كنشوف 3 دي كنشوف هنا كيبان لي هاد الخط هذا ها هو غنجيبو من هنا. شوف راه كاين فرق ما بين لي لين كوريسبوندونس و الديسان. بحال دابا مثلا هادي نديرها بالكري صافي ملي كندير فلاش يعني راه خط جبتو باش تشوف شنو يجبان لك خط من الراس حتى الراس ياك. بقات لك التشويشيات هادو هادي مع هادي منين تجيبهم هما هادو تجيبهم من لين 45 ولا خذ المسطره وحسب شحال هاد الديستانس دير لها الرق ورسم. مي بون نحاول نخدم معاكم انا بلين 40 ها لين 40 ها هو جاي نخدم سيميتري. فوالا نرد البال هذيك لابارتي اللي هي غينيور فين كاينه غير لتحت ما كايناش الفوق. يعني حداش غنطلع غير لتحت هاي والاخرى سيميتريك ديالها بلا ما نمشي نكرفت راسي بلين 45. فوالا لا غينيور ديال ديك الفي. مزيان. شنو باقي لي هادوك لي سيلندر هادو حيت كاشي ندير لهم لي زاكس ديالهم بعدا ها هما اون غري. الاولى الثانيه سيميتريك صايبتها تا بركه صايبه بالسيميتريك وتهنا. هذا لاكس هنا لاكس الثاني ياك. لاكس كيفاش كيترسم نورمالمون لاكس غيكون خارج تري ميكست. واحد الدقيقه كنت في لي زاكس ياك تري ميكست ولكن هاد لاكس هذا راه ديال سيلندر خصنا نرسمو هاد لي بوين هادي وهادي اللي معزو مع لي زاغيت تا هما دير لهم لين 45 كاشي. دوك لي سيلندر شتيهم كاينين في لا سيرفاس كامله كاشي من الفوق حتى لتحت سيميتريك بارابور ميم غايون
تجيب داك لو غايون ا كونديسيون تحط لنا داك لاكس لوست ساليناها با de question. Alors هذه du même فين الفيو de face ديالي هذه تبان نقلبوا الموضوع vue de face هي اللي كاينه في الكوان vue de face فين هي هنا هي هذه يعني c'est cette surface شي كامل كيبان مزيان مازال ما كملاش ديك فيو de face في هذا الخط ما كيبانش هذا متفقين عليه هو هذا حيت من الفوق غتبان لنا هاد لا سيرفاس هاي سيت بروجيكسيون هي هادي يعني داك الخط غنديه من هنا نطلعوا الفيو de face ونديرو خط كونتينيو فوق أستاذ في هذيك اللي قبل واقيلا راه نسيتي واحد لي زيليمون كاينين في الجناب. شنو هما هذا هذاك الخط وسط اللي دايرين عليه غوج في الديسان ديال 3 دي في الجو ديال هما حتى درتهم غوج هما يسون كاشي هادو جبتهم هنا وطلعتهم هما غوج كاشي اللي نقول لك قدرت نسيت وي سي فري نسيت شي حاجه غنقول لك شنو اللي نسيت أستاذ هادوك اللي لتحت هادو هذوك جوج اللي بالنوار وي هادوك اللي قالوا عليهم اون غوج هما هادو نشوفهم مع من غادي يجيو دونك ملي غندير كوريسبوندونس شويه ناقصين على هذيك الحمراء غنطلع هنا بون جبتها معاها ممكن نكحزها فوالا دونك كي دايرين هي لتحت كاينين فوالا سي سا الاخرى سيميتريك كاينين صافي باش عطاتنا هادي بالصفر راهي شتيها هاد لا سيرفاس اللي بالصفر هي هادي فوالا دونك هاد الديتاي شنو باقي خاصو ابار لو تري فور ديال الالوان باقي شي حاجه كاشي ياك هادو ملي كتكون تشوف من هنا هذا غيبان لك فوق ولكن هادو راه كاشي دونك كاشي غتطلعهم هنا وديرهم كاشي من الفوق حتى لتحت باقا شي حاجه اخرى نورمالمون خاص لاكس باش نبين ان هادي سي سيميت هادي نبينها انها الى سيلندري يعني هذا هو لاكس عشان كيفاش كندير لاكس كنمشي دوك لابارتي حتى كتولي كونستانت كندير بروجيكسيون فوالا نطلع الفوق هنا غيكون لاكس سيميتريك سي بون باقي شي حاجه هذيك لا فيو فاس لي دو ترو قد عطاوني شي ديتاي اخر صاي دونك نجي دابا نكملوا ديك لافي اللي من الفوق اللي كاينين لتحت اللي مرسومه تحت يعني داكشي اللي كنشوف من الفوق شنو باقي خصني نرسم خصني نرسم لي ترو لاكس ديالهم ميم هنا لاكس ديما كيخرج ونجيب داك لي غايون هنا غايون صغير هنا غايون كبير دونك انا شنو ندير اما ندير كوريسبوندونس بحال هكا اما نمشي نحسب الغايون alors il est caché alors هذا سي هنا دو ميم كاين هنا لو ترو نحاول نبقى
نبقى ايكيليبري سيمتريك، وكاين هنا سي بون. دابا نجي نشوفو لا لين 45. وي أستاذ كاين واحد لي تخو كيكون فيهم دو تخو، معرفتش واش فهمتيني ولا لا، فهمتك. والرسم ديالهم كيكونش بحال هكا. هكا يكونوا هكا وكيزيدو يصغر. الا رجعت لابليسيون نخدمها معاكم. يلا دابا لو كونتور، لا في فاس على اليسار ديالها، يعني على اليمين ديال لوبسيرفاتور. كتفهموا هادشي؟ يعني داكشي اللي غنشوف من هنا مهم. هادي الا تقول لي شكون اللي يكون كاشي شكون اللي يكون. يلا دونك شنو اول حاجه غيبانوا لك هاد الخطوط هادو لي بالموف. انت ملي تكون كتشوف بحال عينيك من هنا هادو غيبانوا لك كونتيني، ها حيت هذا مع هذا وهذا. دونك شنو غدير؟ دير لا لين 45. كاينه حتى الراس. وي حتى الراس ديما هذاك الخط طرد مع البال واش حتى الفوق حتى لتحت. مزيان. خلي لي تخو حتى لابخي. شنو باقا عاوتاني ملي غتشوف من هنا هذا اللي هو اون بلو، اوغوزمون غيجيك مع هذا البلو اللي هنا، يعني خط واحد. ها هو ماشي مشكل. اللي من لهيه هذاك لاكس ضروري خصك ديرو. لا قدرتي دونك لاكس فوالا. دونك هذاك لاكس من ندير 45 كيكون مع داك الزرق حتى هو. دونك باش نبين لهم ان هذه راها انشداد لشي حاجه سيلندريك. شنو باقي خصنا؟ لي ترو. ردوا بالكم لي ترو كاين واحد. شوفوا واحد لو ترو بعدا فين كاين. هذا اللي اللور داخله فيه هاد لا غينور كاين بجوج جوايه. داك اللي كبير دونك انا نجيبو من هنا احمر. فين غادي يكون؟ غيكون غير من الجناب. غيكون هنا، غيكون هنا الوسط. ما كاينش علاش؟ حيت كاين اونليفمون ماتيير. هاي حيدات كلشي. فهمنا؟ دابا نمشي نشوفو لو تخو صغير بالخط. نعم خويا ما فهمش كنسمعك. داك الكاري الكري لاكس. اللي درتي تما في هذاك هاد لاكس انت اللي شفتي من هنا هذاك لاكس مع البوان الزرقاء غيكون في نفس لو نيفو. شوف هنا فين ما كتكون شي بارشي سيركولير خصك تصايب لها لاكس. لما كانش مصايب صافي. مزيان. كنشوف داك لو تخو الصغير. شوفوا عاوتاني لو تخو الصغير الي دي بوشون حتى الراس، ولكن منين بادي انت شوف هذاك التخو الصغير ها هو بالخضر كاين هنا. يعني نخدم بليد 45 باش نعرفوا فين كاين. ناخذ ليكستريميتي الديبي ديالو هو هذا، لا فان ديالو فين هي هي لا فان ديالو هي هذه. متفقين؟ يعني لا فان ديالو فين غتجي؟ لا تجي لا فان ديالو جات هنا والديبي ديالو جا هنا. يعني هو مين غيكون؟ بدا من هنا بحال الله هو غادي نتوصل هنا رد البال. هو لا علاقة له بهاد لونليفمون هو غادي نيشان يعني يكمل. ما غاديش حتى الراس حيت لا ماتيغ سالات هذيك السيلندريك. شي هادشي هذا تحيد. يعني خصني نمشي نشوف ليكستريميتي ديالو ونطلع نشوف فين غيحبس. يحبس هنا. فوالا. وهاد القضيه هادي ناقصه شي حاجه. شنو ناقصه؟ هاد لا سيرفاس هادي ملي غتشوف نتا من هنا غتكون كاشي بهاد لابارتي هادي كاينه. يعني كاشي من الناس. هاد لا سيرفاس كاينه من الفوق حتى لتحت. يعني تكون من الفوق هاي نيت هي هادي.
فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ هذه هي ديك الحمراء اللي من هنا فرانش. أستاذ كاين هذيك اللي بالموف. مالها؟ ما فهمتيهاش؟ ما غاديش يكون زعما خاوي من الوسط هذا اللي بالموف اللي من هنا انت نورمالمون هو داير بحال هكا. اللي درناها في الأخرى. نعم الفوق أستاذ ماشي هاد. هنا يلا استاذه سولينا ما عرفتش كتهضري. هذيك أستاذ اللي في لافي دو فاس الفوق اللي حداها من الجنب. هذه موف. هادو جوج. لا اللي حداها وي أستاذ من هنا هو اللي ماشي بخضر اللي من اللي بالزرق. حداها من الوسط غادي يكون كتهضر على هاد لافي هادي. بالموف. هادشي اللي بالموف نينجا. راك لا الوسط غادي يكون خاوي. لا فوالا ها هو هذا خاوي حيد. ولكن الموف ديال هاد الخطوط هادو اللي رسمت انا بالموف شتيهم سو سون دي زاريت اللي هما غيجيو لاصقين مع هاد لي زاريت اللي هنا صافي. دونك راه ملي غتشوف نتما يبان لك دوك الحروف هادو هاد الحرف هذا مع هاد الحرف هذا ملي تشوف فيهم من هنا يبانو لك واقفين. فوالا سي بور سا جو لي ديسيني كوم سا. خدمو هادي صافي أستاذ. تري بيان. دونك ملي نشوف فين فيو دو فاس هي اللي كتكون في كوان صافي هي هادي. غنشوف هادي بالصفر وغنشوف هادي وغنشوف هادي. هادي هي فيو دو فاس. يلا اجي نقلبوا عليه. ملي نشوف لي زاغيت ماشي الطروات نشوف لي زاغيت. كاين هذا كاين هذا كاين هذا كاين هذا كاين هذا وعاد كاين هذاك لي كاشي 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 كاشي. وكاين هذا عاوتاني كاشي. هذا هو الاناليز الاول ديال لا بياس كتبقى تشوف فيها بعدا شنو فيها. انا ماشي نرسمو. نبداو بهذوك اللي كيبانوا. هذا شنو كيطرى عليه؟ هذا شنو قلنا؟ هذا فيزيبل. هذا فيزيبل 1 فيزيبل 2 فيزيبل 3 فيزيبل 4 فيزيبل 5. فهمتيني شنو بغيت ندير دابا؟ هذا سي فيزيبل جا مع هذا با دو بروبليم. ها شوف تحتاني جا مع هذا. الوغ دو ميم هذاك هذا التحتاني اللي هو سميتو انا فيزيبل 4. هذا فيزيبل 4 ها ما مرسومش خصو يترسم. فيزيبل 2 هو هذا. فوالا فيزيبل 3 مرسوم. دابا نمشي لي كاشي مارون. كاشي واحد فين هو؟ كاشي واحد هو اللي باللور هذا. غادي معايا واعيين. كاشي واحد سي صا. كاشي 2 هو هذا. كاشي 3 هو اللي اللور. باقي شي كاشي اخرى. واحد جوج 3 كاشي. واحد جوج 3 4 5 فيزيبل. نضينا لا فيو دو فاس رابيدمون. باقي كاشي 4 هو هذا. كاينه سي 4. هانت هاد لابارتي هادي من الفوق هي هادي.
لا لا لونوا شي شويه على راسكم سي بون انا بغيت داك الكاشي يطلع دونك كاشي 4 تشوفوا الراس الراس لو تري انتررومبو يقطع كلشي يقطع انتررومبو يقطع فوق اللي ما يقطعش فوق با de question في هاد لا vue de face en gris هادو ce sont pas des projections هادو ce sont des lignes de correspondance